كاع خلعتوا من ولد رحمه. رحمه الله يشافيك ان شاء الله ويعافيك ويطول في عمرك. انا نهضر على ولدك هذا الديوت وهذا الراضي. انت يا كون جيت راجل كون الاولى روحت مع امك، تبين باللي امك وراه سامح فيها، ماشي تعاير سيادك في الجزائر. هنا حنا من البكري، سيد الرئيس، من البكري وحنا نديروا الخير في الدول الشقيقه. تهلا في شعبك سيد الرئيس، راهم يدوروا علينا، ما راه يكبر فيهم تا خير، و les messages تاعنا ما راهمش يوصلوا. كاين ناس راهم ضرا اكثر من سوريا واكثر من تونس اكثر من المغرب. حنا ماذا بينا تشوف فينا حنايا، ما تشوف في واحد. راهم يدوروا علينا، راهي الحداده تاع المغرب تبلعت، والرئيس تاعهم راهم يقولوا نحوس نحلها، وولادها يعايروا فينا، ما ناش فاهمين. تا التوانسة ونصهم كانوا يعايروا. ماذا بكم التوانسة ما توصلوش الامر تاع الفتنه، يبلعوا الحداده وتقولوا لكم مغاربة حلوا الحداده، حلوا الحداده، راكم في رحمه معنا ورانا خوت، خلوها، احنا رانا شعب مع شعب، خلوا الحداده في سلامتها، خاطر سيد الرئيس سبوه كلمة يعرف بلع وتولوا في مشكله. راه عندنا فاميلتنا عندكم، وانتم راهم عندكم فاميليا عندنا. ماذا بكم انتم تاني اصحاب المحتوى توانسة وهذوك المغاربة اللي تضلوا تعايروا في بلادكم وتقولوا تحيا الجزائر. انا ما ديش فيك الثقه، انت بلادك راك تعاير فيها وتجي تقول لي تحيا الجزائر. انا انت ما جملتش على بلادك، الشرفاء ما جملتش عليهم، باش تجمل لي على بلادي انا. الها في بلادك، هضر على بلادك، انا ما تهضرش على بلادي. كيما احنا ولاد بلاد تاوعنا من تاوعنا، مواتهم راهم هنا، بواتهم راهم هنا، هما راه في اوروبا يعايروا في الولايات، ما خلاو قبايل، ما خلاو عرب، ما خلاو عين دفله، خطرة تيسمسيلت، خطرة الشلفه، كاع الولايات عايروهم بدون شفقه. كاين بزاف ناس، كاين واحد السوامن، واحد الكتور هنا راهم يجبدوا تصاوير تاع نساو les vidéos، راهم يقولوا بلاد الجزائر عاهرات. هما ولاد الجزائر، ولاد الحركة اللي كانوا تاع بكري، مازال راهم يعايروا وراهم يشكروكم، يقول لك تحيا مغرب كون خير من الجزائر. هذوك راهم يشكموا، على بالهم mais غادي يدخلونا، ما يزيدوش يدخلوا، يروحوا عندكم يخزنوا من يحوسوا، من يبغوا يروحوا يحوسوا.